Hi guys, welcome back. إذا حابين تشوفوا كيف عملت هيدا اللوك please keep on watching. So guys, أنا أول شي نسيت أحط اللون الانتقالي على الجفن الثابت مثل ما انكم شايفين بالعين الثانية، بس هيدا الشي رح انتبه عليه بعدين وجرب صححه. أول شي رح بلش برسمة الايلاينر. هلا ما حاعملها perfect لأنه بعدين حظبطها أكتر، بس لعملان الايلاينر حستخدم نوعين، نوع البن لاينر من كاتفوند والنوع الثاني اللي هو الليكويد لاينر من اسنس. لانه عيني مبطنة رح اعمل الرسمة على الجفن الثابت لتبين اكتر. بعدين بشادو اسود من كيكو بلش اعبي جوات العين. مثل ما قلت لكم بالاول كنت ناسي احط اللون الانتقالي على الجفن الثابت. بعدين مع بلندنج برش رح اعمل بلندنج للون، وفرشة اسفنجية باخد لون برونز بحطه على كل الجفن المتحرك. تقريبا نفس لون الاي شادو. باخد ايلاينر هذا من اسنس وبعمل خط فوق الخط الايلاينر الاسود اللي كنت عملته بالاول، وبرجع باخد الايلاينر الاسود وبظبط الخط اللي عملته. راح اعمل خط خفيف فوق الرمش واعمل له بلندنج بالشادو الاسود. بعدين مع بلاك اي بنسل من كيكو راح ارسم الواتر لاين من فوق ومن تحت. مثل ما نكون شايفين هلا راح ظبط خط الايلاينر من برا، وبعدين راح اخذ شوية كونسيلر بفلات برش وظبط للطرف. برجع باخذ الاي شادو الاسود وبحطه عند الاندر اي وبدمجه مع اللون الانتقالي اللي استخدمته فوق. قربنا نخلص التوتوريال. اخر ستيب عنا الماسكارا والرموش الاصطناعية. اخر ستيب هو الهايلايتر. بتمنى يكون عجبكم التوتوريال، وان حبيتوا اضغطوا لايك، اتركوا لي كومنت واشتركوا بقناتي.